الله عليه وسلم عصر فأسرع ثم دخل البيت فلم يلبث أن خرج فقلت أو قيل له فقال كنت خلقت في البيت تبرا من الصدقة فكرهت أن أبيته فقسمته. باب التحريض على الصدقة والشفاعة فيها. Mengenai tentang sedekah ini bagi orang yang menyebut-nyebut pemberiannya, menyebut sedekahnya itu dinamakan mannan. Dan di sini ya, bab yang pertama man habba ta'jil sedekah, orang yang suka untuk mensegerakan sedekahnya, tunda-tunda indah. Nah, lupa lagi. Diskira ada seberapa? 1430. 1430. Hadis yang 1430. Apa? Tuhan, Arab tidak kini pertemuan bab zakat. Baru sekali. Baru sekali. Baru satu kali yang di awal dari bab banyak, ada 4 halaman. Temu? Sudah ketemu yang lain sudah? باب التحريض على الصدقة والشفاعة فيها. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عدي عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوم عيد فصلى ركعتين لم يصلي قبل ولا بعد ثم مال على النساء ومعه بلال فوعظهن وأمرهن أن يتصدقن فجعلت المرأة تلقي القلب والحرص. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا أبو بريدة بن عبد الله بن أبي بردة قال حدثنا أبو بردة بن أبي موسى عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جاءه السائل أو طلبت إليه حاجة قال اشفعوا تؤجروا ويقضي الله على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم ما شاء. وبه قال حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا عبدة عن هشام عن فاطمة عن أسماء رضي الله تعالى عنها قالت قال للنبي صلى الله عليه وسلم لا توكي فيوكى عليك لا تمسكي. Jangan engkau pelit memberi, maka Allah akan begitu juga, nanti akan nyeret-nyeretang. Berilah ringan. وبلا قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة عن عبدة قال ولا لا تحصي فيحصي الله عليك. باب الصدقة فيما استطاع. وبلا قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج حاء قال وحدثني محمد بن عبد الرحمن عن حجاج بن محمد عن ابن جريج عبد الرحيم. بلا قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج حاء قال حدثني محمد بن عبد الرحيم عن حجاج بن محمد عن ابن جريج قال أخبرني ابن أبي مليكة عن عباد بن عبد الله بن الزبير أخبره عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنهما أنها جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال لا توعي فيوعي الله عليك ارضخي ما استطعت. باب الصدقة تكفر الخطيئة. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي وائل عن حذيفة رضي الله تعالى عنه قال عمر رضي الله تعالى عنه أيكم يحفظ حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الفتنة قال قلت أنا أحفظه كما قال إنك عليه لجريء وكيف قال قلت فتنة الرجل في أهله وولده وجاره تكفرها الصلاة والصدقة والمعروف. قال سليمان قد كان يقول الصلاة والصدقة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. قال ليس هذه أريد ولكني أريد التي تموج كموج البحر. قال قلت ليس عليك بها يا أمير المؤمنين بأس بينك وبينها باب مغلق. الباب هو سيدنا عمر المسلم. قال فيكسر الباب أو يفتح. قال قلت لا بل يكسر. قال فإنه إذا كسر لم يغلق أبدا. قال قلت أجل. قال فهبنا أن نسأله من الباب فقلنا لمسروق سله. قال فسأله فقال عمر رضي الله تعالى عنهم. قال قلنا فعلم عمر من تعني
قال نعم كما أن دون غد ليلة وذلك أني حدثته حديثا ليس بالأغاليط. باب من تصدق في الشرك ثم أسلم. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا. Makanya kita lihat fitnah mulai antara Khawarij dengan para Syiah dengan itu kan setelah Sayyidina Umar, zaman Sayyidina Utsman. Pintu itulah Sayyidina Umar, itu dibuka. Setelah meninggal wafatnya Sayyidina Umar mulailah fitnah, ya. باب من تصدق في الشرك ثم أسلم. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال حدثنا معمر عن الزهري عن عروة عن حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه قال قلت يا رسول الله أرأيت أشياء كنت أتحنث بها في الجاهلية من صدق أو عتاقة وصلة رحم فهل فيها من أجر؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم أسلمت على ما سلف من خير، يعني الإسلام يجب ما قبله. باب أجر الخادم إذا تصدق بالأمر صاحبه غير مفسد. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن العمش عن أبي وائل عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تصدقت المرأة من طعام زوجها غير مفسدة كان لها أجرها ولزوجها بما كسب وللخازن مثل ذلك. Itu kalau غير مفسدة mufsidatin ay birida zauj. Kalau tanpa rida zauj boleh, ya. Wabila qala hadatsana Muhammad bin al-Ala qala hadatsana Abu Usama an Buraid bin Abdullah an Abi Burdah an Abi Musa an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala al-khazin al-muslim al-amin alladhi yunfidhu wa rubbama qala yu'ti ma umira bihi kamilan muwaffaran tayyibun bihi nafsuhu fayadfa'uhu ila alladhi umira lahu bihi ahad al-mutasaddiqain. باب أجر المرأة إذا تصدقت أو أطعمت من بيت زوجها غير مفسدة. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا منصور والأعمش عن أبي وائل عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم يعني إذا تصدقت المرأة من بيت زوجها. قال وحدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش عن شقيق عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا أطعمت المرأة من بيت زوجها غير مفسدة لها أجرها وله مثله وللخازن مثل ذلك له بما اكتسب ولها بما أنفقت. وبه قال حدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا جرير عن منصور عن شقيق عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أنفقت المرأة من طعام بيتها غير مفسدة فلها أجرها وللزوج بما اكتسب وللخازن مثل ذلك. Intinya ini masalah sedekah bagi ibu-ibu yang bersedekah dengan izin suami, maka suaminya dapat pahala, ya ibu-ibu dapat pahala, orang yang menjaga yang membikin atau yang membikin makanan itu juga mendapat pahala. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum. باب قول الله تعالى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى اللهم أعط منفقا مال خلفا. وبه له قال حدثنا إسماعيل قال حدثني أخي عن سليمان عن معاوية بن أبي مزرد عن أبي الحباب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان فيقول أحدهما اللهم أعط منفقا خلفا ويقول الآخر اللهم أعط ممسكا تلفا. باب مثل المتصدق والبخيل. وبه له قال حدثنا موسى قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن أبي هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل البخيل والمتصدق كمثل رجلين عليهما جبتان من حديد. وحدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد أن عبد الرحمن حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول مثل البخيل والمنفق كمثل رجلين عليهما جبتان من حديد من ثديهما إلى تراقيهما فأما المنفق فلا ينفق إلا سابغت أو وفرت
فأما المنفق فلا ينفق إلا سبغت أو وفرت على جلده حتى تخفي بنانه وتعفو أثره. وأما البخيل فلا يريد أن ينفق شيئا إلا لزقت كل حلقة مكانها فهو يوسعها ولا تتسع. تابعه الحسن بن مسلم عن طاووس في الجبتين، وقال حنظلة عن طاووس جنتان. وقال الليث حدثني جعفر عن ابن هرمز سمعت أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم جنتان. باب صدقة الكسب والتجارة لقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم إلى قوله أن الله غني حميد. باب على كل مسلم صدقة فمن لم يجد فليعمل بالمعروف. وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة قال حدثنا سعيد بن أبي بردة عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم قال على كل مسلم صدقة. فقالوا يا نبي الله فمن لم يجد؟ قال يعمل بيده فينفع نفسه ويتصدق. قالوا فإن لم يجد؟ قالوا يعين ذا الحاجة. قال يعين ذا الحاجة الملهوف. قالوا فإن لم يجد؟ قال فليعمل بالمعروف وليمسك عن الشر فإنها له صدقة. باب قدر كم يعطي من الزكاة والصدقة ومن أعطى شاه. وبه قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا أبو شهاب عن خالد الحذاء عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية رضي الله تعالى عنها قالت بعث إلى نسيبة الأنصارية بشاة فأرسلت إلى عائشة رضي الله عنها منها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم عندكم شيء؟ فقلت لا إلا ما أرسلت به نسيبة من تلك الشاة. فقال هات فقد بلغت محلها. باب زكاة الورق. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه قال سمعت أبا سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس فيما دون خمس ذود صدقة من الإبل، وليس فيما دون 5 أواق صدقة، وليس فيما دون 5 أوسق صدقة. وبه قال حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثني يحيى بن سعيد قال أخبرني عمرو أنه سمع أباه عن أبي سعيد رضي الله عنه سمعت النبي صلى الله عليه وسلم بهذا. باب العرض في الزكاة. وقال طاووس قال معاذ رضي الله عنه لأهل اليمن ائتوني بعرض ثياب خميص أو لبيس في الصدقة مكان الشعير والذرة أهون عليكم وخير لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم وأما خالد احتبس أدرعه وأعتده في سبيل الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم تصدقن ولو من حليكن فلم يستثني صدقة الفرض من غيرها، فجعلت المرأة تلقي خرسها وسخابها ولم يخص الذهب والفضة من العروض. وبه قال حدثنا ابن عبد الله قال حدثني أبي قال حدثني ثمامة أن أنسا رضي الله عنه حدثه أن أبا بكر رضي الله عنه كتب له التي أمر الله رسوله ومن بلغت صدقته بنت مخاض وليست عنده وعنده بنت لبون فإنها تقبل منه ويعطيه المصدق 20 درهما أو شاتين فإن لم يكن عنده بنت مخاض على وجهها وعنده ابن لبون فإنه يقبل منه وليس معه شيء. وبه قال حدثنا مؤمل قال حدثنا إسماعيل عن أيوب عن عطاء بن أبي رباح قال ابن عباس رضي الله عنهما أشهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم لصلى قبل الخطبة فرأى أنه لم يسمع النساء فأتاهن ومعه بلال ناشر ثوبه فوعظهن وأمرهن أن يتصدقن فجعلت المرأة تلقي وأشار أيوب إلى أذنه وإلى حلقه. بسم الله الرحمن الرحيم. بارك الله فيكم. باب لا يجمع بين متفرق ولا يفرق بين مجتمع ويذكر عنه ولا يفرق بين مجتمع
ويذكر عن سالم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. وبه إليه قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي قال حدثني تمامة أن أنسا رضي الله تعالى عنه حدثه أن أبا بكر رضي الله تعالى عنه كتب له التي فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يجمع بين متفرق ولا يفرق بين مجتمع خشية الصدقة. باب ما كان من خليطين فإنهما يتراجعان بينهما بالسوية. وقال طاووس وعطاء إذا علم الخليطان أموالهما فلا يجمع مالهما. وقال سفيان لا يجب حتى يتم لهذا 40 شاة ولهذا 40 شاة. وبه إليه قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثني أبي قال حدثني تمامة أن أنسا حدثه أن أبا بكر رضي الله تعالى عنه كتب له التي فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم وما كان من خليطين فإنهما يتراجعان بينهما بالسوية. باب زكاة الإبل. ذكره أبو بكر وأبو ذر وأبو هريرة رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه إليه قال حدثنا علي بن عبد الله حدثنا الوليد بن مسلم حدثنا الأوزعي قال حدثني ابن شهاب عن عطاء بن يزيد عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن أعرابيا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الهجرة فقال ويحك إن شأنها شديد وهل لك من إبل تؤدي صدقتها؟ قال نعم. قال فاعمل من وراء البحار فإن الله لن يترك من عملك شيئا من عملك شيئا. باب من بلغت عنده صدقة بنت مخاض وليست عنده. وبه إليه قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثني أبي قال حدثني تمامة أن أنسا رضي الله تعالى عنه حدثه أن أبا بكر رضي الله تعالى عنه كتب له فريضة الصدقة التي أمر الله ورسوله من بلغت أمر الله رسوله صلى الله عليه وسلم من بلغت عنده من الإبل صدقة الجذعة وليست عنده جذعة وعنده حقة فإنها تقبل منه الحقة ويجعل معها شاتين إن استيسرتا له أو 20 درهما. ومن بلغت عنده صدقة الحقة وليست عنده الحقة وعنده الجذعة فإنها تقبل منه الجذعة ويعطيه المصدق 20 درهما أو شاتين. ومن بلغت عنده صدقة الحقة وليست عنده إلا بنت لبون فإنها تقبل منه بنت لبون ويعطي شاتين أو 20 درهما. ومن بلغت صدقته بنت لبون وعنده حقة فإنها تقبل منه الحقة ويعطيه المصدق 20 درهما أو شاتين. ومن بلغت صدقته بنت لبون وليست عنده بنت مخاض فإنها تقبل منه بنت مخاض ويعطي معها 20 درهما أو شاتين. Di sini menerangkan tentang zakat ternak, enggak? Ternak. Barakallahu fikum wa radhiyallahu ta'ala. Jadaah semua itu umur daripada unta, enggak? Unta ataupun umur daripada unta ya. Ada yang jadaah, ada yang bintul lebun, ada yang makhab, bintul makhab. قال باب زكاة الغنم. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن المثنى الأنصاري قال حدثني أبي قال حدثني تمامة بن عبد الله ابن أنس أن أنسا حدثه أن أبا بكر رضي الله تعالى عنه كتب له هذا الكتاب لما وجهه إلى البحرين. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه فريضة الصدقة التي فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم على المسلمين
والتي أمر الله بها رسوله فما سئلها من المسلمين على وجهها فليعطها ومن سئل فوقها فلا يعطي ب24 من الإبل فما دونها من الغنم من كل 5 شاة فإذا بلغت 25 إلى 35 ففيها بنت مخاض أنثى فإذا بلغت 36 إلى 45 ففيها بنت لبون أنثى فإذا بلغت 46 إلى 60 ففيها حقة طروقة الجمل فإذا بلغت 61 إلى 75 ففيها جذعة فإذا بلغت 76 إلى 90 ففيها بنتا لبون فإذا بلغت 91 إلى 20 و100 ففيها حقتان طروقتا الجمل فإذا زادت على 20 و100 ففيها كل 40 بنت لبون وفي كل 50 حقة فمن لم يكن معه إلا 4 من الإبل فليس فيها صدقة إلا أن يشاء ربها فإذا بلغت 5 من الإبل ففيها شاة وفي صدقة الغنم في سائمتها إذا كانت 40 إلى 20 و100 شاة فإذا زادت على 20 و100 إلى 200 شاتان فإذا زادت على 200 إلى 300 ففيها 3 فإذا زادت على 300 ففي كل 100 شاة فإذا كانت سائمة الرجل ناقصة من 40 شاة واحدة فليس فيها صدقة إلا أن يشاء ربها ففي الرقة ربع العشر فإن لم تكن إلا 90 و100 فليس فيها شيء إلا أن يشاء ربها. لا بالإبل يعني 4 سنين 5 سنين itu dikeluarkan kalau dia dari 1 ke 5 itu syah kambing yang dikeluarkan. قال باب لا تؤخذ بالصدقة هرمة ذات عوار ولا تئس إلا ما شاء المصدق. أبي قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثني أبي قال حدثني ثمامة أن أنس رضي الله تعالى عنه حدثه أن أبا بكر رضي الله تعالى عنه كتب له التي أمر الله رسوله ولا يخرج بالصدقة هرمة ولا ذات عوار ولا تئس إلا ما شاء المصدق. Ini semua setelah wafatnya Rasulullah SAW, maka Sayyidina Abu Bakar mengirim utusannya untuk mengambil zakat ke Bahrain, ke Mekah, ke sekelilingnya. Karena ada di antara sahabat pada waktu itu yang tidak mau mengeluarkan zakahnya. Di sana Sayyidina Abu Bakar yang kuat di sana, tegas enggak? Wallahi law man'una 'iqala ba'ir yu'addunaha fi inda Rasulullah di zaman Rasulullah SAW. Demi Allah, apapun yang dikeluarkan di zaman Rasul itu harus dikeluarkan sekarang, kata Sayyidina Abu Bakar. Dan itu makanya kalau ya bagaimana besar jasanya Sayyidina Abu Bakar ya. Itu kan sudah begitu wafat Rasulullah pada separuh dari sahabat yang baru-baru masuk Islam lah gitu ya, baru goyah dengan dikirain zakat itu waktu ada Rasulullah doang tetap zakat gini. Sayyidina Bakar kan Sayyidina Umar mengatakan sudah kita terima dong dengan dia Islam. Enggak, Sayyidina Bakar. Ya Allah, kalau dia itu apa yang dikeluarkan di zaman Rasulullah harus dikeluarkan sekarang. Tegasnya Abu Bakar ya. قال باب أخذ العناك في الصدقة به قال حدثنا أبو اليمن قال أخبرنا شعيب بن الزهري وقال الليث قال حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبو بكر رضي الله تعالى عنه والله لو منعوني عناقا كانوا يؤدونها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقتلتهم على منعها. قال عمر رضي الله تعالى عنه قال فما هو إلا أن رأيت أن الله شرح صدر أبي بكر رضي الله تعالى عنه بالقتال فعرفت أنه الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. باب لا تؤخذ كرائم أموال الناس في الصدقة. وبه إليه قال حدثنا أمية بن بسطام قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا روح بن القاسم عن إسماعيل بن أمية عن يحيى بن عبد الله بن صيف عن أبي معبد عن ابن عباس رضي الله عنهما
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا رضي الله عنه على اليمن قال إنك تقدم على قوم أهل كتاب فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله فإذا عرفوا الله فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم 5 صلوات في يومهم وليلتهم فإذا فعلوا فأخبرهم أن الله فرض عليهم زكاة من أموالهم وترد على فقرائهم فإذا أطاعوا بها فخذ منهم وتوقى كرائم أموال الناس. باب ليس فيما دون 5 ذود صدقة. وبه له قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن محمد بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة المازني عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليس فيما دون 5 أوسق من التمر صدقة وليس فيما دون 5 أواق من الورق صدقة وليس فيما دون 5 ذود من الإبل صدقة. بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنكم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه بأسراره في الدارين آمين رب العالمين. باب زكاة البقرة. وقال أبو حميد قال النبي صلى الله عليه وسلم لأعرفن ما جاء الله رجل ببقرة لها خوار ويقال جؤار تجأرون ترفعون أصواتكم كما تجأر البقرة. وبه إليه قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش عن المعرور بن سويد عن أبي ذر رضي الله عنه قال انتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده أو والذي لا إله غيره أو كما حلف ما من رجل تكون له إبل أو بقر أو غنم لا يؤدي حقها إلا أوتي بها يوم القيامة أعظم ما تكون وأسمنه تطأه بأخفافها وتنحه بقرونها كلما جازت أخراها ردت عليه أولاها حتى يقضى بين الناس. رواه بكير عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب الزكاة على الأقارب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم له أجران أجر القرابة والصدقة. وبه إليه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أنه سمع أنس بن مالك رضي الله عنه يقول كان أبو طلحة أكثر الأنصار بالمدينة مالا من نخل وكان أحب أمواله إليه بيرحاء وكانت مستقبلة المسجد وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخلها ويشرب من ماء فيها طيب. قال أنس فلما أنزلت هذه الآية لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون قام أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن الله تبارك وتعالى يقول لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وإن أحب أموالي إلي بيرحاء وإنها صدقة لله أرجو برها وذخرها عند الله فضعها يا رسول الله حيث أراك الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بخ ذلك مال رابح وقد سمعت ما قلت وإني أرى أن تجعلها في الأقربين. فقال أبو طلحة أفعل يا رسول الله. فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه. تابعه روح وقال يحيى بن يحيى وإسماعيل عن مالك رايح. وبه إليه قال حدثنا ابن أبي مريم قال أخبرنا محمد بن جعفر قال أخبرني زيد عن عياض بن عبد الله عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه
خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في أضحى أو فطر إلى المصلى ثم انصرف ووعظ الناس وأمرهم بالصدقة وقال أيها الناس تصدقوا فمر على النساء وقال يا معشر النساء تصدقنا فإني رأيتكن أكثر أهل النار وقلنا وبما ذلك يا رسول الله قال تكثرن اللعنة وتكفرن العشيرة ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب لبي قال تكثرن اللعنة وتكفرن العشيرة ما رأيت من ناقصة عقل ودين أذهب للب الرجل لرب الرجل الحازم من إحداكن يا معشر النساء ثم انصرف فلما صار إلى منزله جاءت زينب امرأة ابن مسعود تستأنذ عليه فقيل يا رسول الله هذه زينب فقال أي الزيانب فقيل امرأة ابن مسعود قال نعم إذنوا لها فأذن لها قالت يا نبي الله إنك أمرت اليوم بالصدقة وكان عندي حلي لي فأردت أن أتصدق به فزعم ابن مسعود أنه وولده أحق من تصدقت به عليهم فزعم ابن مسعود أنه وولده أحق من تصدقت به عليهم فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق ابن مسعود زوجك وولدك أحق من تصدقت به عليهم فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق ابن مسعود زوجك وولدك أحق من تصدقت به عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ليس على المسلم في فرس. هذا عنده شرح عن حديث لهذا، يعني لعرفنا على أنه الصدقة هذا لا تجوز لمن يلزمه نفقته عليه. Nah, ini hadis menunjukkan apakah yang maksud dengan sedekah artinya apa? Tindak syarat ya ikhwan. Yang kita tahu bahwa sedekah zakat, tapi ini sedekah ini ya. Sedekah bermakna atha mungkin. Bermakna hibah. Bermakna hibah bukan zakat. Ya. الزكاة ما يجوز للأقارب لمن لزم عليه النفقة. Anak dengan suami tidak boleh kita nyerahkan zakat kita kepada mereka. Anak ya, yang ini yang dimaksud sedekah, yang ini sedekah. Bermakna hibah wala mada? Wala syuruh. إلا بإذن الزوج. لعل سيدنا ابن مسعود yaitu محتاج إلى هذا، بذلك يقول لها يعني نحن أحق istri di sini, yang si istri yang tidak boleh memberikan zakat pada mantal dan bukan nafkah. Yang wajib kita memberikan nafkah. Yang berkewajiban siapa? Suami. Lihat anak balik apa tidak? Tapi sah zakat.
الزكاة العقار أن مراده بالزكاة إطلاق الصدقة الشاملة. نعم، يحتمل أن مراده بالزكاة مطلق الصدقة الشاملة الزكاة للزكاة، إذ الأصل اتخان الأحكام إلا ما علم بالشرع من الاختلاف. هذا يعني الأول أن مراد بالزكاة هنا يعني مطلق الصدقة الشاملة. لا ليس في البخاري يعني شرح أبو الحسن السندي للنشر. نعم. السندي. يقول هنا قال الزين بن المنير ووجه استدلاله لذلك بأحاديث الباب أن صدقة التطوع على الأقارب لما لم ينقص أجرها بوقوعها موقع الصدقة والصلة معا، فكانت صدقة الواجب كذلك، لكن لا يلزم من جواز صدقة التطوع على من يلزم المرء نفقته أن تكون الصدقة الواجبة كذلك. وقد اعترضه الإسماعيلي بأن الذي في الأحاديث التي ذكرها مطلق الصدقة لا الصدقة الواجبة، فلا يتم استدلاله إلا إن أراد الاستدلال على أن الأقارب في الزكاة أحق بها، إذ رأى النبي صلى الله عليه وسلم صرف الصدقة المتطوع بها إلى الأقارب أفضل لذلك حينئذ. قال ابن الرشيد قد يؤخذ ما اختاره المصنف من حديث أبي طلحة بما فهمه من الآية، وذلك أن النفقة في قوله حتى تنفقوا أعم من أن يكون واجبا أو مندوبا، فعمل بها أبو طلحة في فرد. Ini bukan yang satu. قوله قال النبي صلى الله عليه وسلم ابن مسعود. Nah ini dia. قوله قال النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم له أجران، أجر القرابة وأجر الصدقة. هذا طرف من حديث فيها قصة لامرأة بن مسعود، وسيأتي موصولا بعد 3 أبواب. ثم ذكر المصنف في الباب حديثين، حديث أنس في الباب حديثين، حديث أنس في تصدق أبي طلحة بأرضه، وحديث ابن مسعود في قصة امرأة بن مسعود وغير ذلك. فأما حديث أنس فسيأتي كلام عليه مستوفا في كتاب الوقف، وقوله فيه بيرها. نية. Tapi ini
بسم الله الرحمن الرحيم. باب ليس على المسلم في فرسه صدقة. وبه وإليه قال حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا عبد الله بن دينار قال سمعت سليمان بن يسار عن إراك بن مالك عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس على المسلم في فرسه وغلامه صدقة. باب ليس على المسلم في عبده صدقة. وبه وإليه قال حدثنا مسدد حدثنا يحيى بن سعيد عن حثيم بن عراك قال حدثني أبي. هذا بر لأن العبد إذا تصدق العبد، إذا أجزنا هذا السيد يتصدق عن عبده يرجع إليه، لأنت ومالك للسيد، dia sendiri milik. ما في صدقة. فرس التجارة diberikan. Kalau untuk بذاته ما في زكاة، بذاته ما في، بذاته لا ما في زكاة. كيف؟ Kalau dijual belikan jadi urut tijarah, jadi tijarah. Iya, apapun ya, binatang apapun yang kalau diniatkan untuk jual beli, untuk berbisnis, ya wajib zakat, tapi kembali urut tijarah jadi. Tafadhal. Bismillahirrahmanirrahim. باب ليس على المسلم في عبده صدقة. حدثنا مسدد حدثنا يحيى بن سعيد عن حثيم بن عراك قال حدثني أبي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. تحويل الرواح، تحويل السنة في حاء تحويل السنة. وحدثنا سليمان بن حرب حدثنا وخيب بن خالد حدثنا حسين بن عراك بن مالك عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس على المسلم صدقة في عبده ولا فرسه. باب الصدقة على اليتامى. وبه وإليه قال حدثنا معاذ بن فضالة حدثنا هشام عن يحيى عن هلال بن أبي ميمونة حدثنا عطاء بن يسار أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله عنه يحدث أن النبي صلى الله عليه وسلم جلس ذات يوم على المنبر وجلسنا حوله فقال إني مما أخاف عليكم من بعدي ما يفتح عليكم من زهرة الدنيا وزينتها. فقال رجل يا رسول الله أو يأتي الخير بالشر. فسكت النبي صلى الله عليه وسلم فقيل له ما شأنك تكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يكلمك؟ فرأينا أنه ينزل عليه. قال فمسح عنه الرخضاء فقال أين السائل وكأنه حمده. فقال إنه لا يأتي الخير بالشر وإن مما ينبت الربيع يقتل أو يلم إلا آكلة الحضراء أكلت حتى إذا امتدت حاضرتاها خاصرتها حتى إذا امتدت خاصرتها حتى إذا امتدت حاصرتاها استقبلت عين الشمس فثلطت وبالت ورتعت وإن هذا المال
خضرة حلوة فنعم صاحب المسلم ما أعطى منه المسكين واليتيم وابن السبيل أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وإنه من يأخذه بغير حقه كالذي يأكل ولا يشبع ويكون شهيدا عليه يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنكم. هذا منطبق في زماننا هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الزكاة على الزوج والأيتام في الحجر. قاله أبي سعيد النبي صلى الله عليه وسلم. وبه لي قال حدثنا عمر بن حفص حدثنا أبي حدثنا الأعمش قال حدثني شقيق عن عمرو بن الحارث عن زينب امرأة عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال فذكرته لإبراهيم فحدثني إبراهيم عن أبي عبيدة عن عمرو بن الحارث عن زينب امرأة عبد الله بمثله سواء قالت كنت في المسجد فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم فقال تصدقنا ولو من حليكن وكانت زينب تنفق على عبد الله وأيتام في حجرها قال فقالت لعبد الله سل رسول الله صلى الله عليه وسلم أيجزي عني أن أنفق عليك وعلى أيتامي في حجري من الصدقة فقال سلي أنت رسول الله صلى الله عليه وسلم فانطلقت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فوجدت امرأة من الأنصار على الباب حاجتها مثل حاجتي فمر علينا بلال فقلنا سل النبي صلى الله عليه وسلم أيجزي عني أن أنفق على زوجي وأيتام لي في حجري وقلنا لا تخبر بنا فدخل فسأله فقال من هما قال زينب قال أي زيانب قال امرأة عبد الله قال نعم لها أجران رجل القرابة وأجر الصدقة. وبه إليه قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا عبده عن هشام عن أبيه عن زينب ابنة أم سلامة قالت قلت يا رسول الله ألي أجر أن أنفق على بني أبي سلامة إنما هم بني فقال أنفقي عليهم فلك أجر ما أنفقت عليهم. باب قول الله تعالى وفي الرقاب وفي سبيل الله ويذكر عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما يعتق من زكاة ماله ويعطي في الحج. وقال الحسن إن اشترى أباه من الزكاة جاز ويعطي في المجاهدين والذي لم يحج ثم تلا إنما الصدقات للفقراء الآية في أيها أعطيت أجزأت. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن خالدا احتبس أذرعه في سبيل الله. ويذكر عن أبي لاس حملنا النبي صلى الله عليه وسلم على إبل الصدقة للحج. وبه قال حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة خالدا احتبس di sini waqafkan. وبه قال حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالصدقة فقيل منع ابن جميل وخالد بن وليد وعباس بن عبد المطلب فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما ينقم ابن جميل إلا أنه كان فقيرا فأغناه الله ورسوله وأما خالد فإنكم تظلمون خالدا قد احتبس أذرعه وأعتده في سبيل الله وأما العباس بن عبد المطلب فعم رسول الله صلى الله عليه وسلم فهي عليه صدقة ومثلها معها. تابعه ابن أبي الزناد عن أبيه وقال ابن إسحاق عن أبي الزناد هي عليه ومثلها معها. وقال ابن جريج حدثت عن الأعرج بمثله. بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنكم. وعنكم. باب الاستعفاف عن المسألة.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه إن ناسا من الأنصار سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاهم ثم سألوه فأعطاهم حتى نفد ما عنده فقال ما يكون عندي من خير فلن أدخره عنكم ومن يستعفف يعفه الله ومن يستغني يغنيه الله ومن يتصبر يصبره الله وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده لأن يأخذ أحدكم حبله فيحتطب على ظهره خير له من أن يأتي رجلا فيسأله أعطاه أو منعه وبه قال حدثنا موسى حدثنا وهيب حدثنا هشام عن أبيه عن الزبير بن العوام رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأن يأخذ أحدكم حبله فيأتي بحزمة الحطب على ظهره فيبيعها فيكف الله بها وجهه خير له من أن يسأل الناس أعطاه أو منعوه وبه قال حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا يونس عن الزهري عن عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب Benar yang pertama benar. Karena beliau mendoakan Sayyab tadi sayyabakallah yang dengan singkat Musayyab. Iya. Musayyib. Sini harokatnya Musayyab. Musayyib. Ya. Sikat. Musayyab. Jangan sampai nanti kena doanya beliau ini. Mana? Sayyabanillah wa sayyabahullah. وبه قال حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا يونس عن الزهري عن عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب أن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاني ثم سألته فأعطاني ثم سألته فأعطاني ثم قال يا حكيم إن هذا المال خضرة حلوة فمن أخذه بسخاوة نفس بورك له فيه ومن أخذه بإشراف نفس لم يبارك له فيه كالذي يأكل ويشبع اليد العليا خير من اليد السفلى قال حكيم فقلت يا رسول الله والذي بعثك بالحق لا أرزأ أحدا بعدك شيئا حتى أفارق الدنيا فكان أبو بكر رضي الله عنه يدعو حكيما إلى العطاء ويأبى أن يقبله منه ثم إن عمر رضي الله عنه دعاه ليعطيه فأبى أن يقبل منه شيئا فقال عمر إني أشهدكم يا معشر المسلمين على حكيم أني أعرض عليه حقه من هذا الفيء فيأبى أن يأخذه فلم يزرع حكيم أحدا من الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى توفي. بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله تعالى عنهم عنكم باب من أعطاه الله شيئا من غير مسألة ولا إشراف نفس وبه وإليه حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن يونس عن الزهري عن سالم أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال سمعت عمر يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطيني العطاء فأقول أعطه من هو أفقر إليه مني فقال خذه إذا جاءك من هذا المال شيء وأنت غير مشرف ولا سائل فخذه وما لا فلا تتبعه نفسك باب من سأل الناس تكثرا حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عبيد الله بن أبي جعفر قال سمعت حمزة بن عبد الله بن عمر قال سمعت عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم ما يزال الرجل يسأل الناس حتى يأتي يوم القيامة ليس في وجهه مزعة لحم وقال إن الشمس تدنو يوم القيامة حتى يبلغ العرق نصف الأذن فبينهم كذلك استغاثوا بآدم ثم بموسى ثم بمحمد صلى الله عليه وسلم
وزاد عبد الله حدثني الليث حدثني ابن أبي جعفر ويشفع ليقضى بين الخلق ويمشي حتى يأخذ بحلقة الباب ويومئذ يبعثه الله مقاما محمودا يحمده أهل الجمع كلهم. وقال معلي حدثنا وهيب عن النعمان بن راشد عن عبد الله بن مسلم أخي الزهري عن حمزة سمع ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي في المسألة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه في الدارين. باب قول الله تعالى لا يسألون الناس إلحافا كم الغنى، وقول النبي صلى الله عليه وسلم ولا يجد غنى يغنيه، لقول الله تعالى للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله إلى قوله تعالى فإن الله به عليم. وبه إليه قال حدثنا حجاج بن منهال حدثنا شعبة أخبرني محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس المسكين الذي ترده الأكلة والأكلتان ولكن المسكين الذي ليس له غنى ويستحي أو لا يسأل الناس إلحافا. وبه إليه قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا إسماعيل بن علية حدثنا خالد بن الحذاء عن ابن أشوع عن الشعبي حدثني كاتب المغيرة بن شعبة قال كتب معاوية إلى المغيرة ابن شعبة أن اكتب إلي بشيء سمعته من النبي صلى الله عليه وسلم، فكتب إليه سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن الله كره لكم ثلاثا قيل وقال وإضاعة المال وكثرة السؤال. وبه إليه قال حدثنا محمد بن غرير الزهري حدثنا يعقوب بن إبراهيم عن أبيه عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب قال أخبرني عامر بن سعد عن أبيه قال أعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم رهطا وأنا جالس فيهم، قال فترك رسول الله صلى الله عليه وسلم منهم رجلا لم يعطه وهو أعجبهم إلي، فقمت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فساررته فقلت ما لك عن فلان والله إني لأراه مؤمنا، قال أو مسلما، قال فسكت قليلا ثم غلبني ما أعلم فيه، فقلت يا رسول الله ما لك عن فلان والله إني لأراه مؤمنا، قال أو مسلما، قال فسكت قليلا ثم غلبني ما أعلم فيه، فقلت يا رسول الله ما لك عن فلان والله إني لا أراه مؤمنا، قال أو مسلما، يعني فقال إني لأعطي الرجل وغيره أحب إلي منه خشية أن يكب في النار على وجهه. وعن أبيه عن إسماعيل بن محمد أنه قال سمعت أبي يحدث هذا، فقال في حديثه فضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده فجمع بين عنقي وكتفي ثم قال أقبل أي سعد إني لأعطي الرجل، قال أبو عبد الله قلبوا مكبا أكب الرجل إذا كان فعله غير واقع على أحد، فإذا وقع الفعل قلت كبه الله لوجهه وكببته أنا. وبإليه حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليس المسكين الذي يطوف على الناس ترده اللقمة واللقمتان والتمرة والتمرتان ولكن المسكين الذي لا يجد غنى يغني ولا يفطن به فيتصدق عليه ولا يقوم فيسأل الناس. وبإليه حدثنا عمر بن حفص ابن غياث حدثنا أبي حدثنا الأعمش وحدثنا أبو صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لن يأخذ أحدكم حبله ثم يغدو أحسبه قال إلى الجبل فيحتطب فيبيع فيأكل يتصدق خير له من أن يسأل الناس. قال أبو عبد الله صالح بن كيسان أكبر من الزهري وهو قد أدرك ابن عمر.
Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ta'ala ankum. Babu harsi tamri. Wa bi ilai qala hadatsana Sabun Bukarin qala hadatsana Wahibun an Abr bin Yahya an Abbas as-Sa'idi an Abi Humayd as-Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu qala ghazawna ma'an nabiy sallallahu alaihi wasallam ghazwat Tabuk falamma jaa wadi al-qura idza imra'atun bi hadiqatin laha faqala nabiy sallallahu alaihi wasallam li ashabihi ukhrusu wa kharasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa asharata awsuqin faqala laha ahsi ma yakhruju minha falamma atayna Tabuka qala ama innaha satahubbu laylata shadidah fala yaqumanna ahadun wa man kana ma'hu ba'irun falyaqilhu fa'aqalnaha wa habbat rihun shadidatun faqama rajulun fa'alqathu bi jabri tayyin wa ahda malikun ailatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam balgatan bayda wa kasahu burdan wa kataba lahu bi bahrihim falamma ata wadi al-qura qala lil mar'ati kam jaa hadiqatuki qalat asyrata awsuqin harsa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inni muta'ajjilun ila al-Madinah faman arada minkum an yata'ajjala ma'i falyata'ajjal falamma qala ibnu Bakarin kalimatan ma'naha ashrafa 'ala al-Madinah qala hadhihi tabah falamma ra'a hudan qala hadha jubailun yuhibbuna wa nuhibbuhu ala ukhbirukum bi khairi duril ansari qala bala qala duru bani Najjar thumma duru bani Abdil Ashhal thumma duru bani Sa'idah aw duru bani al-Harith ibn al-Khazraj wa fi kulli duril ansari yakni khairan wa qala Sulaim ibn Bilal qala hadathani Amrun thumma daru bani al-Harith thumma bani Sa'idah wa qala Sulaimanu an Sa'd bin Sa'id an Umarah bin Ghaziyah an Abbas radhiyallahu ta'ala anhu an abihi an nabiy sallallahu alaihi wasallam qala Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu qala Abu Abdillah kullu bustanin alaihi ha'itun fahuwa hadiqah wa ma lam yakun alaihi ha'itun lam yuqal hadiqah. Babul ashri fima yusqa min ma'is sama'i wa bil ma'il jari. ليس هذا عباس ابن عبد المطلب لا. عندك الشارع شرح كيف من هو العباس؟ Muttalib itu ayahnya ayah Abbas bin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi Abbas ibn Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi abihi yani Sahal ya Rasul yani wahyu min Allah annahu idza atahu mungkin ayaqba fi nar salah gunakan nanti masalahnya enggak dikasih kenapa enggak dikasih nah jadi sahabat yang sebelah mengatakan ini
Karena tahap mukmin itu kan nggak tahu, ada itu masalah batin. Nah, riwayat. Qalat al-Arab amanna walakin kullam tu'min walakin aslamna. Iya. Makanya di sini kita boleh bilang, oh ini orangnya la nuzakkiha 'ala Allah ahad. Kalau benar-benar itu Rasulullah, makanya Rasul mengajarkan kita di sini, jangan kita ini. Ya, orang itu kan tidak tahu apakah dia itu mukmin beneran mukmin atau tidak. Makanya Rasulullah bilang muslim. Kalau muslim kan masih kalau muslim dia ya kalau dia menjalankan syariat ya muslim sudah. Tapi masalah hadisnya au kan wallahi inilah. Makanya Rasulullah bilang au, Rasul yang bilang au muslim. Wallahi innahu la mu'min, kata sahabat ini. Rasulullah bilang au muslim. Artinya jangan kau bilang mukmin, bilang muslim gitu. Nara, arti? Yani au itu min Rasul, au muslim kata Rasulullah. Ya, takutnya nanti dia salah gunakan itu. Sedekah yang diberikan enggak diberikan, bahkan diberikan sama Rasulullah. Salah gunakan nanti mungkin anak ini masih muda atau apa, nanti kan kalau diberikan bisa aja ihtimal seperti itu. Iya, ucap jangan bilang mukmin, bilang muslim gitu. Wallahi innahu jangan bilang bahkan di sini dia bersumpah, di sini ada sumpahnya ya. Wallahi. Wallahi inni la arahu mu'minan. Wallahi la arahu mu'minan. Kata sahabat ini. Makanya Rasulullah bilang au musliman. Ini Rasulullah bilang, jangan bilang mukmin, bilang dia muslim. Ngerti enggak? Karena muslim itu kalau siapa yang menjalankan syariat muslim, tapi belum tahu kita kan masalah antunya. Ayo. Walamma yarkhilil iman fi qulubikum. Hujurat. Hujurat. Bukan Baqarah, Hujurat. Ya, sana sebutkan. Qalatil Arab, amanna, kami beriman. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kalian belum beriman, tapi bilang aslamna. Karena iman itu masalah batiniyah, masalah kalau Islam zahir syariat. Babul ushri fima yusqa min ma'is sama'i wa bil ma'il jari. ولم يرى عمر بن عبد العزيز في العسل شيئا. وبه قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني يونس بن يزيد عن الزهري عن سالم بن عبد الله عن أبي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال فيما سقط السماء والعيون أو كان عشريا العشر وما سقي بالنصر نصف العشر. قال أبو عبد الله هذا تفسير الأول لأنه لم يؤقت أو لم يؤكد رسول الله في الأول لم يحدد لأنه لم يؤقت في الأول يعني حديث ابن عمر وبما سقط السماء العشر ما في واو بما سقط السماء العشر وبما موجود وبما موجود وبما سقط السماء العشر وبين في هذا ووقت والزيادة مقبولة والمفسر يقضي على المبهم إذا رآه أهل الثبت كما روى الفضل ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يصلي في الكعبة وقال بلال قد صلى فأخذ بقول بلال وترك قول الفضل. يعني المثبت مقدم على النفي. المثبت مقدم على النفي، هذا قاعدة. باب ليس فيما دون 5 أوسق صدقة. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال حدثنا مالك قال حدثني محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة عن أبيه
عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى